आपके सामने है मुसाइल नंबर 4। आप पढ़ेंगे पहला सवाल। वस्अलहुम अनिल क़र्यति लती कानत हाज़िरतल बहर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्अलहुम अनिल क़र्यति إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بما كانوا ظلموا بعذاب بئيس بما يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك. दूसरा सवाल। जन्नात अदन यदखुलूनहा तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार लहुम फीहा मा यशाऊन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जन्नात अदन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार लहुम जन्नात अदन यदखुलूनहा तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार लहुम फीहा मा यशाऊन। जन्नात अदन यदखुलूनहा तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार लहुम फीहा मा यशाऊन कज़ालिक यजज़िल्लाहुल मुत्तक़ीन الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء
نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. تیسرا سوال قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. بس ثم استوى मद का कौन सा कायदा होगा? मद्दे मुनफसिल होगा। फा का मखरज जुबान के नोक और सनाया उलिया और सनाया सुफला का सिरा। ठीक है।